هلا رح صفهم وارجع لكم. هلا هيك بعد ما انتهيت رح احط جبنة الموزاريلا على الوش. في ناس بتحب تشكل بانواع الجبنة، انا حبيت الموزاريلا على الوش بس. وبدها تاخد بالفرن شغلة 15 دقيقة ما اكتر، وبنرجع بنشوف النتيجة كمان مع بعض. هلا هاي النتيجة كتير الريحة خيال، الريحة بتجنن، والدنيا قريب مغرب وانا يعني كتير اشتهيت اني دوقها. ما بتتخيلوا الريحة شو طيبة، ومنظرها كتير لذيذ، ومنظرها هلا هيك على السفرة رح يكون مميز. بما اني ما رح دوق فلازم افتح وحدة قدامكم بس ورجيكم اياها عن قرب. شايفين منظرها شو لذيذ هيك؟ اخدت من النص وحدة ورح افتحها وورجيكم الجبنة. هذا المنظر اللي انا بعشقه.